كنا لاحظنا مؤخرا كثرة اختطاف واغتصاب وقتل الأطفال، وباش تحميو وليداتكم جبنا لكم الحل اللي هو جهاز إنذار للحماية الشخصية ضد السرقة والاختطاف. الاستعمال ديالو سهل بزاف، فاش كنكونوا مهددين بالسرقة أو الاختطاف كنقوموا بسحب زر الجهاز، وهكذا كيصدر صوت قوي كنسمعوه على مسافة بعيدة، وهنا كلفتوا الانتباه ديال الناس باش يتدخلوا أو يعلموا البوليس، اللي كيخلي الخاطف أو السارق يهرب بمجرد ما كيسمع هاد الإنذار القوي. ممكن نوضعوه في المحافظ المدرسية للأطفال أو في الجيب أو كيتعلق على شكل قلادة. وبالنسبة للنساء ممكن يوضعوه في الصاك، في الحقيبة اليدوية، في البسطام أو مع المفاتيح أو لا مع الهاتف المحمول. هذا الجهاز يقدر يستعمله النساء والمسنين كذلك للدفاع عن النفس في حالة تعرضهم للخطر أو التهديد بالسرقة. ثمن الجهاز الذكي غير ب 199 درهم فقط، والتوصيل فابور حتى لباب الدار. واش كتسنى؟ كومونديه دابا من الموقع ديالنا أو عبر الرقم